السلام عليكم عشاق ديال المعقوده. اياه عشاق المعقوده، انا التوابل كلهم انا مصوبهم قدامكم، العطريه انتم كما تشاهدون خوتي وخواتاتي. راني حتى كنت عن ما نشاركاش معكم لان راه كان خصني. المهم التقديم الاول راه غير بطاطا مسلوقة وكذا، وعاد ودزت على العطريه وقرصت هكاك خبيزات على قياس اللي بغيتو، كلها ويدير بغيتو تصغروا بغيتو تكبروا كما عجبكم. اييه عادي داكشي. اييه مرحبا. وتدير الخليط ديال الطحين والخميره وبغيتي المسائل ديال شوية ديال التحميره، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال مليحة والخميره فورية، وتتخلطو وتولي دير له واحد ال papier cuit تغطيه وتخليه واحد الجانب حتى تيخمر، تيوليك بحال اللي خلطتي مسكوته هكا، تجيك الطريقة ديال. اييه تخليه عادي فيه. انت تغطس ديك بطيطه منين تتجبدها تكون حاطها على جنب، تتغطسها من الغطيس للمقله، تجي شي قرمشه ما نعاودلكش، وشي لون وشي حموريه تبارك الرحمن مذهبه، تتجي شي حاجة ما نعاودلكمش. والعشاق ديال المعقوده راهم ما نعاودلكمش، تيجيهم داكشي تيعجبهم تيجي زويون وبالصحه والراحة. ما عندي ما نقول انا شي حاجة اللي هادي، بصحتكم وراحتكم. شو.